بتغني هندي؟ انه ايه حافظت لي كم مقطع هيك من انا وصغير. قولي لي شوف كيف. لا إيه؟ لا يا. شو هيك بدنا نتحضر، ما بصير. بدك تحضري شو بعطيك الطبقة؟ لا انه ما ببين انه لابسه. اعطوني بعطيك ساري، ها؟ تفضلي. ساري محضرة يعني؟ ايه. ايوه هيك شو حلوة. تفضلي. فرجيني لشوف. حضر لك. هيك دغري من بس دغري. بس كيف بدنا لك ما احلاك وضبوا الشنقل وكذا. دغري. طيب هدي تا وين رحت؟ بدك تساعدني ايه؟ wow لك شو حلوة، فيني اخذها معي بس فل؟ فيكي تاخذيها معك. هلا كيف بدنا نعملها؟ ايه هيك؟ لا اكيد عم تمزح. لا ايه هلا ليش رح اعمل؟ رح ابرم إيه. وتلفها وتناولني اياها من فوق مخ. يلا علق ايديك لفوق. لا شو؟ كلها؟ شو هيدا؟ هيك ايه. اعطيني اياها من هون يا دلة. زبطت زبطت. لفها من هون. okay هات. نزلي ايدك. لفها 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 من من تحت؟ هون، ناولني اياها من هونيك. من وين؟ من هون. من هون. يا عيني عليك. يا عيني عليك. الميكرو وين؟ مش بعرفني الله بيعلم. هات هيك هيك. تفضلي. منيح هيك؟ يلا. طيب يعني هلأني معقولة؟ كل واحد بيكون عم بيحكي شي دراما لك بصير. دقيقة، وين حطيتها؟ شو هي؟ كان في معي شي كنت حاطته ملزقته بشعري. ايه. تزبطها بطيئة. شفت العنكات. Yorokina loki, kitsi hamatseloki, hajike jie, hajike mare, hajente hadelvaloki. Oh, gali gali me kitsi hamadi yang kispacha, masona, najandi, kipose, hay sopiar. Gali gali me kitsi hamadi yang kispacha, gali gali me. خلص بكفي. لا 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 لا. ما بقدر غنيها. ليه عم تبكي؟ ليه عم ما تبكي؟ بقدر تذكرني غنيها بشيء؟ الغنية. ليه؟ بتذكر الصداقة وخيانة الأصدقاء. هاي الغنية بتحكي عن الصداقة. بتحكي عن الصداقة؟ كيف الأصدقاء بخونوا بعضهم. لا شيء مش واقف هيك شعرات التم. طيب كيف بتعرف فيها الغنية؟ لا أقول لك شو قصتها. أنا خيي طوني الله يوجهه الخير، هو مؤلف موسيقي وموزع وبغني وبغني عدة لغات، فكان يحب كثير يستهوي الأغاني الهندية. فمرة خيي متعهد بنا هيك واقف مع الشغيلة وعم يشتغل وهيك وعم بغنيها، بيلتفت بلاقي كل الشباب الهنود العمال الهنود عم بيبكوا وعم يشلوا بالأرض. ركض قال لهم يا عمي شو بكون؟ قال ما هاي الغنية عن خيانة الأصدقاء. فاجا خبرني قلت له علمني إياها وحفظني إياها. بس أنا وصغيرة كتير ياما طالعة مغنية هندي وصيني وياباني والله نسيت. إيه.